السلام عليكم. الأخبار. الفيديوز اللي فاتت كانت كلها شرح للبرمجة على الكمبيوتر على البرنامج اللي اسمه code.org. لكن افرضي ان في يوم مفيش نت او النت ضعيفة او انا خلاص زهقت ومش عايزة ابدا ولادي يمسكوا حاجة فيها شاشات. وانت بصراحة يا هند بقى شكلك هتخلي العيال على طول قاعدين قدام الكمبيوتر بحجة بقى البرمجة بتاعتك دي. لا خالص، هاتوا مشروبكم المفضل زي ما اتعودتم وتعالوا عشان هوريكم النهاردة نشاط هيعجبكم جدا جدا جدا. يلا نبدأ. لا لا لا، مش قلتي مفيش شاشات؟ فتحت الكمبيوتر ليه؟ استني بس كده معايا، استني. هنفتح سايت Hour of Code، هنكتب Hour of Code في جوجل سيرش، هندخل زي ما تعودنا، هندوس على try it، وسبحان الله هلاقي في الجنب في اوبشن اسمه no computer or devices. هو عامل شوية applications كتير زي ما انتوا شايفين، كتير يعني، عشان اللي مش عايز يقعد ولاده على شاشات ونفسه انه يعلمهم البرمجة، او لو عند حضرتك الكمبيوتر او الانترنت فيها مشكلة. كل دي activities للقصة دي. انا اخترت واحد منهم هوريكم بالظبط جواه ايه، وهوريكم ازاي طبقته مع ولادي. اسمه My Robotic Friends. بندخل عليه بيوريني على طول ان انا لو عايزة اشوف الليسون بلان او شرح الدرس بالانجلش بدخل. هم تقريبا 16 صفحة، ممكن انزلهم عندي على الكمبيوتر، ولو عايزة اطبع منهم. هي زي لعبة بعملها مع الولاد وانا هوريها لكم بالتفصيل. هو دايما هو بيقول لي انه الهدف بتاع اللعبة دي انه الولاد يلعبوا مع بعض، ومقسم لي حسب السن كل لعبة هتتلعب ازاي. انا هوريكم انا لعبتها مع ولادي ازاي ولقيت انه دي طريقة مناسبة. باختصار كده فكرة اللعبة ايه؟ فكرة اللعبة ان انا هقسمهم لفريق ولادي، وحد منهم كأنه رابط. الرابط ده مهمته ايه؟ مهمته ان هو يعمل شكل بالكوبايات زي ما حضراتكم شايفين، والشكل ده هيعتمد على خطوات الصديق هو اللي عاملها له. الخطوات دي هما الخطوات فقط اللي قدامنا دي. pick up cup ان هو ياخد كوباية، put down cup ان هو يحط الكوباية، step forward ان هو يمشي قدام، step backward ان هو يمشي لورا، يلف الكوباية يمين او يلفها لفوق. هو هنا بيوضح لي ان في دي الخطوات مثلا اللي اتعملت، دي الخطوات اللي اتعملت، حد عملها لحد عشان يبرمجه. دي اشكال الكوبايات اللي هو مديها لي. طبعا احنا ممكن نعمل اشكال براحتنا وكل شوية بتصعب وبتكبر. ما تستغربوش ان انا بشرح بسرعة، انا لسه هطبق مع ولادي وهنشرح كويس جدا في التطبيق ده. لازم نشوف عشان خلاص، يبقى زي ما اتفقنا دي الخطوات اللي عندنا. الخطوات دي ايه؟ دي put down cup، انزل الكاب تحت. pick up cup، الروبوت بيشيل الكاب فوق. بعدين دي step backward، الروبوت بيلف نص الكوبايه، يعني هي موجوده الكوبايه وهو بيلف في نصها. مش بيلف، بيمشي خطوة قد نص قطر الكوباية، يعني يوصل لحد نص الكوباية. يعني لو انا عايزة امشيه مسافة كوباية كاملة هخليه يمشي قد ايه؟ اخليه يمشي 2 steps. اوكي. نفس الموضوع بس مع step forward بس الناحيه الثانيه. اوكي. وturn cup left 90. ورينا كده ازاي بالكب، معناها ايه؟ دي بقى انا الكب بتاعتي هنا، دي بقى يبقى انا بلفها تبقى كده. اوكي. turn cup right 90، برجعها كده. ان في اشكال الروبوت بيحتاج يقلب فيها الكوبايه. اوكي. طيب دلوقتي انا وخديجة عاملين تيم، عاملين جروب، هنكتب لعبد الرحمن الخطوات علشان يعمل شكل من الاشكال. احنا طبعنا اهي كل الاشكال اللي عندنا طبعناها، عملنا مع بعض كتريننج اول شكل ده عشان هما يفهموا بالظبط ايه اللي هيحصل. هنعمل بقى مع بعض شكل من دول، مش هنقول لعبد الرحمن بالظبط هو انهي شكل، وهنكتب له الخطوات وبعد كده نخليه يعملها ونشوف هيعمل صح ولا غلط، وهنشوف احنا عملنا صح ولا غلط. دلوقتي احنا خلينا عبد الرحمن يروح في اوضه تانية عشان ما يعرفش احنا بنعمل انهي شكل، واحنا معناش كوبايات. احنا هنكتب الخطوات بمخنا
وهنختار شكل من الاشكال. نختار انهي شكل يا ديجا؟ اختاري، اعملي عليه سيركل. الدورية كبيرة. مش مشكلة. شاطرة. انتي بقى اللي هتكتبي الخطوات. اوكي. هنتخيل ان احنا جنبينا 4 كوبايات مقلوبين زي ما عملنا في الشكل الاولاني. اوكي، يبقى اول حاجة هيعملها الروبوت ايه اول ما يجي؟ نفكر الاول هيعمل ايه الاول. بدأنا هنا بقى نشتغل مع بعض ان احنا نشوف عشان نكون الشكل ده هنعمل ايه. ففكرنا ان احنا الاول هنشيل الكوباية دي اول خطوة، وبعدين نمشي خطوتين لقدام زي ما انا كنت بشرح لهم. هو كاتب في القوانين ان الخطوة بنص قطر الكوباية، يعني انا لما بمشي خطوة انا وصلت لنص الكوباية، خطوة كمان هبقى وصلت عند الكوباية، يعني كأني مشيت مسافة كوباية. ده هو ليه عامله؟ علشان زي الأشكال، في أشكال الكوبايات دي لما بنيجي نعمل بيها البرج بيبقى فيه كوبايتين تحت وكوباية فوقيهم في النص، فهو عايز يعمل خطوة اللي في النص دي. فعشان كده عمل ان الخطوة الواحدة بنص القطر عشان اعرف اوصل للنص دي، عشان في اشكال كتيرة كبيرة. خلاص احنا قعدنا بقى نعلم على انهي كوبايات اللي احنا عملنا لها شكل وانهي اللي لسه عايزين نعمل لها عشان ما نتلخبطش. دي فكرة بقى ايه؟ دي فكرة ان انا بقسم المشكلة الكبيرة اللي عندي لمشاكل صغيرة. انا عايزة اعمل الشكل ده، الشكل ده قدامي يا نهاري، لا ده صعب جدا، لا خالص هو مش صعب. انا هقسم، انا حطيت اول كوباية خلاص شطبت عليه، طب هحط تاني كوباية شطبت عليه، يبقى انا فاضل لي ايه؟ فاضل لي التالتة والرابعة. خلاص انا بقسم مشكلتي الكبيرة لمشاكل صغيرة، وهو ده احلى حاجه في البروجرامينج واحلى حاجه في تفكير البروجرامينج نفسه. فكره ان دماغي بتتسيستم ان انا بقسم اي مشكله بقى كبيره في حياتي عامه بقسمها لمشاكل صغيره، وده بيفرق جدا في تفكير الطفل. واديكوا زي ما انتوا شايفين مش لازم خالص كمبيوتر، مش لازم خالص انترنت، مش لازم اي حاجه، كله كله ينفع يبقى كده بالاكتيفيتيز. في حاجات كتيرة جدا، في حركية، مش لازم بالورق والقلم، في حاجات كتيرة حركية ممكن نبقى نعمل اكتيفيتيز تانية وابقى اصورها لكم ان شاء الله. وينزل بقى لتحت. لا تاني هنبدأ بقى خطوة من هنا اهو. احنا قلنا كل مجموعة خطوات هنعملها له في بوينت كده، ادي كده وادي كده. هنبدأ بقى من هنا نعمل ايه؟ هيعمل كده. اول حاجة هيعملها ايه؟ عايزه اقول لكم ان بنتي عندها 5 سنين وان هي فهمت الحمد لله اللهم بارك واستوعبت، وهتشوفوا في باقي الفيديوز ازاي عبد الرحمن عشان هو اكبر هو استنتج حاجه بدماغه من اللي احنا كنا بنقولها بديهيه في الفيديو، في اول فيديو بتاع اور اوف كود. وهتشوفوا يعني انا اتبسطت جدا عشان كده سجلتها بالصوت وخليته يعيد تاني الكلام، لاني حسيت انه قد ايه لا يعني الموضوع فعلا بيفرق في الدماغ. يلا اتفضل ابدأ نفذ الأوامر دي. أنهي ممكن كل أمر تقوله تقرأه وتقول أنت عملت إيه بالظبط. pick up cup to step forward، يعني كده وكده. خلاص مين قال إنك تنزل؟ عشان في سهم هنا. كويس جدا. بيقول put down cup. هنا بقى زي ما انتوا شايفين هو بيكمل الخطوات وفي الاخر هتشوفوا بقى هيطلع هو نفس الشكل ولا لا. دي فكرة برضو زي ما كنا اخدنا في الفيديو الاولاني، فكرة الديباجنج، فكرة انه انا بعمل حاجة وهشوف هي نتيجتها طلعت صح ولا غلط. هشوف لو طلعت غلط طب احنا هنمسك الورقة دي تاني ونجرب نشتغل تاني. طلعت صح طب خلاص يبقى انا كده مظبوط. هنا بقى بنشوف هو نفس الشكل، بنورينا له ده طلعت نفس الشكل كده تمام الحمد لله احنا عملنا مظبوط. هنا بقى عملت انا وعبد الرحمن تيم وخلينا خديجة راحت قعدت في مكان تاني وقلنا هنكتب الخطوات لشكل تاني، للشكل التالت بقى اللي في الورق. فابتدينا نكتب الخطوات.
معلش يعني الحتة دي هتلاقوها طويلة لانه فيها خطوات كتيرة كتيرة، بس ده هيوصلنا للحاجة اللي كنت بقول لكم اتبسطت ان عبد الرحمن اكتشفها لوحده. هو هنا زي ما انتوا شايفين، هو عشان الشكل كبر فالخطوات كترت، فهو شغال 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 لقى الدنيا طولت عليه. ينفع اختصرها واكتب فوقيها 3 وخلاص عشان ايوه. ايه كنت بتقول ايه بقى يا عبد الرحمن؟ كنت بقول ينفع اختصرها عشان المكان يكفي، وبدل ما ارسم 3 اسهم اكتب 3 وخلاص. صح. اللي انت بتعمله ده حاجة اسمها ايه؟ لوب ممتاز، موجودة في اور اوف كود. صح. يبقى اللي انا بعمله ده بدل ما اقعد ارسم 4 اسهم ولا 4 مش بقوم ايه عامله السهم وكاتبه فوقيه 3. احنا ممكن الورقه دي كلها اختصرها في ورقه تانية بالارقام، يعني نخلص الورقه دي كده وبعد كده نوريكم ازاي اختصرناها بالارقام ونشوف ازاي الموضوع فرق جدا. انت دلوقتي هتعمل ايه زي ما احنا اتفقنا؟ انا دلوقتي عايزه اختصر، هعمل لكم نفس الورقه دي. هنا بقى هو فعلا بدأ يختصر، يعني بدل ما هو كاتب في الورقة التانية سهمين كتب سهم وكتب فوقيه 2. في اي حاجة بقى متكررة هو خلاها بالارقام. ايه بقى بعد ما عملنا الورقة دي والورقة دي؟ لاحظت ان الورقه ديت احنا كتبنا فيها كلها، من الاختصارات دي اسهل كمان، عدد الخطوات شكله اقل في حين ان نفس الحاجات هتتعمل. مظبوط عشان ما نتلخبطش. هنا بقى جه الرابط بتاعنا وابتدى ينفذ الخطوات، وهنشوف بقى هيطلع الشكل هو ولا لأ. هي بتمشي على كل خطوة وبتنفذها. حطت تالت واحدة، المفروض ان في سهم اللي هو انها تقلبها فقلبتها، وهي دي اخر واحدة ظبطتها ولقيت النهاية. فكرت في فكرة ظريفة كده، ان بعد كل فيديو هجيب الصورة دي ونشوف الولاد ممكن يكونوا اتعلموا ايه من الاكتيفيتي اللي حصل ده. انا شايفة من قدامي بقى وانتوا لما تطبقوا مع ولادكم ان هو ولادي يتعلموا سيلف كونفيدنس. عارفة انها مش على طول كده هيتعلموها، بس يعني طبعا زودت السيلف كونفيدنس، ومع التكرار اكيد هيزود تيم وورك، عملنا تيم مع بعض. بقى عندي بروبلم سولفينج، يعني انا بعرف احل مشاكلي. ماث بروسس، احنا قعدنا نحسب احنا هنمشي كم خطوة عشان نوصل للمكان الفلاني، صح. ستوري تيلينج، انا هو قعدت احكي واقول انا عملت وبعمل وهسوي. كرياتيفيتي، انا كنت ممكن امسك الكوبايات دي والعب بيها كده عادي، لا ده انا اخترعت لعبة حلوة ولعبتها. ريسك تيكينج، ده انا كان مش معايا كوبايات وقلت هعمل كذا وكذا وكذا واعملها، ده انا اخذها للمخاطر جدا جدا. وفي النهاية اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ويا رب تكونوا استفدتوا، وشكرا جدا على حسن استماعكم. ولو عجبكم الفيديو يا ريت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واتمنى ليكم اسعد الاوقات مع ولادكم.